تسوي شيء، روحي للشيخ. رحت للشيخ، طبيت للشيخ، بين ما طبيت بين ما وصلت جيت لقيت كل شيء مقطوع. قالوا عبد الواحد مسافر، علي فؤاد مسافر، الشيخ اليوم ما موجود. زين ليش هيك يسوون بالعالم الفقرة؟ لا فقره ما عندنا احد، انا لو اموري زينة وحالتي زينة ما ابقى بهاي المذلة. اريد الكل يشوف والكل يسمع، وهاي قاعد انا وما اناشد المرجعية، اريد اناشدها اليوم، اريدهم يجون ويشوفون انه يصير ويشوفون الظلم هذا اللي احنا بيه. هاي البيوت كلها تسلم، وهاي الناس هذا البيت تعالوا شوفوه، ما كلها جهال عندي بالمدرسة، والله ما يخافون. ايش وقت لا الامام يظهر ويخلصنا، ولا الحسين يوصفنا، ولا الله يشوف حالنا. الى متى؟ الى متى؟ الله اكبر، الله اكبر.